Très مرحبا belle vue ديما بالناس نشوفوا في الكل سي مواقع اوفير التواصل مش الاجتماعي حاطه. الصور بتاعكم عندكم très belle vue على الداون تاون. Ouais, c'est Euh, exprès en fait نحبوا الشباب يقعد على شارع حبيب بورقيبه. Et en tout cas, un endroit magnifique. C'est Najid, donc la H, c'est ça, tu vas تمشي directement. Ouais. نبداو خلينا نبداو بيه. من بعد نحكيو على جوجل سبيشال كولكشن. Peut-être on aura une vidéo زاد تنعديوها يشوفوها en parallèle وقتها يبداو يسمعوا فيك اللي يتفرجوا فينا في اللايف. Alors, نبداو ب iDecide. iDecide donc c'est un projet جديد complètement. Ouais, c'est un projet جديد en fait. Donc ما عادش forcément Youth Decide, c'est iDecide. Je باهي، suis واش jeune ou moins jeune. ديما باش نعاود نفصل. En fait, on est un groupe d'initiative اسمنا مجموعة الشباب يقرر. Donc we code c'est شباب يقرر. شباب يقرر l'association c'est شباب يقرر. C'est شبكة شباب يقرر. iDecide c'est aussi شباب يقرر. En fait, on est un groupe de jeunes. On a un groupe de jeunes qui innovent pour l'intérêt général. Donc نستعمل le digital أكثر حاجة باش نصنعوا des projets, des alternatives pour l'inclusion des jeunes ولا حاجات جدد. On veut challenger طب peut-être بعد نسألك l'existant. سؤال سياسي زاد Youth Decide على اللي صاير وسو فوت دي جون وكل peut-être انتم عندكم نظرة ليه. iDecide شنو نحكي بالضبط؟ iDecide c'est une application, c'est un réseau social بينات les citoyens, les députés et le parlement. انت عندك ان ايفون؟ لا مش ايفون نو شوي اخر تبدا في الستور مي تنجم تدخل على السيت نتاعنا iDecide.in iDecide.in تنجم تيليشارجي لابليكاسيون اندرويد. دونك هاي une application اللي يشوفوا فينا قاعد تشوف ici. اي C'est une قاعد نلوج عليه application. جوستومون. فما iDecide.in فما la liste. Donc كان عندكم iOS ايفون تنجموا تلقاو l'application sinon pour Android pour l'instant تمشيو على السيت. نمشيو على السيت pour avoir l'application sinon ça sera online dans 2 heures. Donc في الابليكاسيون هذيا سي ان ريزو سوسيال كيما قلت لك كونتر ديبوتي سوسيتي سيفيل بالمكونات نتاعها الكل حتى الاحزاب السياسيه لي زورغانيزاسيون نون غوفرنمونتال et gouvernementales aussi et non مش gouvernement international et national et les citoyens. L'application هذيا en premier lieu surtout توا اللانسمون نتاعها وقت الانتخابات تخلينا نعطيو des notes les députés sortants. معناها et les notes sont basées sur les émotions. كيما تشوف الباج هذه خذيت سمية عب ولا خاطر هي الاولى في الليسته ابو سمية جست اوردر الفابيتيك اوردر الفابيتيك تخرج هي الاولى. دونك كيما تشوف تنجم تختار تقول سو ديبوتي ايتي تيريبل موفي مويان بون او بارفي. Et il y a un compteur qui يحسب قد من citoyen a dit que ce député il est bon ولا moyen ولا terrible. Et il y a une moyenne pour chaque député. كل député quel sentiment il a laissé chez les citoyens tunisiens. هل عملتوها شو البيت شو l'objectif شو تنجم تنفع؟ l'objectif الكبير خاطر هي خاطر هي l'application elle permet aussi de élaborer des lois. تخلي لي سيتويان ils interviennent. باش تقعد interviennent. ديما بار توا باش نوتيو دي ديبوتي خارجين مي هي نفس الابليكاسيون يقدر تستعملها ديما كيف ما قوانين جدد مي جوست قوانين اوفيسيلمون مقترحين ولا نجموا نعملوا دي بروبوزيسيون. احنا نجم نعملوا دي سي بروبوزيسيون. سا سكي انتريسون. احنا لو بوت دو لابليكاسيون سي دو كيما نقولوا احنا تشالنجي لا ديموكراسي ريبريزونتاتيف. نعرفوا اللي اترافير ليستوار ليتر هومان لقى لا ديمقراطيه التمثيليه هي احسن حاجه تنجم تمثل المواطنين الى حد ما خاطر تكنيكمون ما نجموش هو لو بوفوار ليجيسلاتيف عند الشعب اما تكنيكمون الشعب ما ينجمش يوصل صوته لخاطر يساجي 2 مليون دو بيرسون. دونك نختاروا اون ديليغ سو بوفوار ان جروب دو بيرسون في مجلس الشعب اللي نعطيهم كيما نقولوا une carte blanche pendant 5 ans. ما نجموش لا نعملوا هكا. البارح صار une demande d'impeaching نتاع ترامب. احنا on n'a pas de mécanisme qui disent que هذا ديبوتي مش قاعد ينفذ في الوعود نتاعو دونك on a besoin de l'impeacher معناها باش نقولوا له سي بون تتنحى على الوظائف نتاعك. دونك هذه حاجه. ثاني حاجه on croit et c'est prouvé que la masse elle a une intelligence معناها الكراود كي تجي مع بعضها لا ماس كي تجي مع بعضها un groupe de personnes qui يجيو مع بعضهم يوليو ils sont plus intelligents que le plus expert des experts. Donc نحبوا ندخلوا زاد l'intelligence de la société civile, l'intelligence des citoyens quand il s'agit d'élaborer de nouvelles lois ولا de discuter de nouvelles lois. Donc l'application oui باش تقعد برشا على خاطر mainly معناها essentiellement الفونكسيوناليتي نتاعها هي لازم تخلي لي سيتويان
يعملوا de l'initiative législative citoyenne كيما تخلي la société civile زادا تتحرك elle commente et elle propose des lois. Elle met en relation les députés avec les citoyens. En fait des boutons de boutons de mobilisation et de lobbying digital. هكا اي هاك أي. دونك باغ اكزومبل احنا هوني صار حاطين منعش محمود خمم محمود هوني تصرف خمم كيفاش اللي تشوف فيها هي في بورتابل ماذا بين نوري العباد تشوف فينا وما فيديو علاش ندخل صور في اللايف هوني ولا دونك عندنا باغ اكزومبل مشروع قانون المساواة في الارث. أي. دونك تو سيتويان ينجم يعمل لايك ديسلايك عاديه ينجم أوكي. il peut commenter ولا il peut mobiliser il peut partager sur les réseaux sociaux ويجيب عباد باش يحكيو فيه السوجي هذايا. يا ان بوتون ماجيك هذا نحبوا على الاخر البوتون هذا نسميه احنا ان بوتون بينغ سي ان لونغاج دانجينيور سي لونغاج تاع جماعه سي الريزو. فري حق انت انجينيور وتكودي Donc c'est un ping, c'est quand deux machines, c'est un langage réseau, quand deux machines sont petit est-ce que pour établir une connexion. بعث لك بينج ترجع لي بينج معناها احنا كونيكتي. دونك احنا عندنا بينج افيك لي ديبوتي. هذا اللي جان نتاع لي ماير سي قبل ميرك ميرك يا حسره. دونك تنجم تختار الديبوتي selon la commission, selon le bloc parlementaire. نعرفوا ما عادش نحكيو على احزاب نحكيو على كتل كي يوليو موجودين في مجلس النواب و selon la circonscription معناها انا مواطن فوتيت الانسان حبيته يكون مع باغ اكزومبل المساواة في الارث نحب نذكره انا علاش فوتيت له نعمل له ان بينغ نختار نختار لا بيرسون ونبعث له لو ديبوتي ونبعث له ان بينغ معناها نبعث له نقول له كيفاش نقولوا اون لو رون ريدوفابل بارابور ا سي بروميس في الانتخابات ومن بعد احنا نتبعوا بينجي ديجا بدينا نخلقوا في بينجي ديبوتي على مشروع قانون يعني كانك تنتي احنا صوتنا لك وانا كعبد صوت لك راني جيستيم كو سا سي امبورطون بور موا وهو يشوف البوزيسيون نتاعك عليه باش يفهم بينجيتو انك معاه وكتبنا ما صوتلوش جوست فوز ابوزي بور فير دو لوبينغ. لا فما هو في القانون نتاعنا الديبوتي الي ريبريزونتون دو تو سي فري هو نائب شعب عندك حق نائب شعب الكل دونك عندك الحق تحكي مع الناس الكل سوف كو احنا نقولوا فوالا كل واحد كل سيتويان عنده ان فلتر باش يخلط ان ديبوتي معين ينجم يكون ديبوتي ذاك مش في اللجنه مش في اللجنه اللي انت حاجتك بها نجموا باغ اكزومبل اون ديسكوت قانون الماليه قانون الماليه هاو جاي بيانتو بعد الانتخابات دونك نحكيو الناس الكل نحكيو على قانون الماليه لي زيكسبير اوسي فما عباد ما تنجمش توصل صوتها راهم معناها عباد كي سون حتى موجودين في الدوله ولا موجودين في السيكتور بريفي موجودين في برشا بلايص اللي حشنا سي انونيم هو انونيم هذا ولا تعمل ان بروفيل؟ بور لو مومون تنجم تعمل سي انونيم. مي شنو مثلا قانون الماليه كيما قلت شنو نجم نكتب انا ولا سي جوست دي بوتون بري واحد لا تنجم تكتب وتعيط ان ديبوتي tu attires son attention sur un sujet en particulier. بالتفاعل نتاعك انت هاو انا شنو نشوف بارابور سا سي انتريسون دونك يا بليزيور دونك فما داكور تري بيان. هي اسونسيلمون هذه الفونكسيوناليتي نتاعها باش تخلق جسر رقمي بيناتنا وبين لي ريبريزونطون دو بوبل باش نجموا نعملوا كو الابوراسيون دي لوا باش نجموا احنا ندخلوا في الانيشيتيف ليجيسلاتيف. احنا نعرفوا اللي لازم تكون رئاسه الحكومه رئاسه الجمهوريه ولا 10 نواب هما اللي يقترحوا قانون باش قانون يتقبل في مكتب الضبط في المجلس. اما افيك سا نجموا نعملوا معناها نجموا اون بو كو الابوري دي لوا نجموا معناها نقترحوا حاجات بارابور دي زارتيكل بيان ديتيرميني وحاجات هكاك. في الابليكاسيون فما 3 اوتيليزاتور معناها اون بو اتر سيتويان membre société civile معناها كيما قلت organisation association syndicat parti politique وإلا نجم نكونوا députés. Et les députés, si on est au Parlement, on est par défaut sur l'application. معناها les comptes des députés, c'est nous qui créons les comptes des députés. وكل ديبوتي عنده كونت ديجا قاعدين تشوفوا فيا ولا تسمعوا فيا عنده كونت sur l'application. Il est par défaut sur l'application avec son compte. هو كونت تاعهم هم عاملينه في بالهم ولا انتم تعملوا لهم؟ احنا نعملوا الكونت. Si on est au Parlement, on est par défaut في l'application. معناها مش احنا باش ندخلوا معناها ils sont par défaut sur l'application. هذيك اول حاجه. اما لازم يكون عنده اكسي وعنده l'application ويحب يتفاعل. عنده ان ايميل اوفيسيال @arp.te. هذيك هو احنا حاطينه. اترافير هذاك باش توصلوا. دونك اي واحد يحب يسترجع الكونت بتاعو يعمل مود باس اوبليي.
Bon, pas de femme mais en tout cas c'est très intéressant. ولي قاسمي شنو باش تعملوا باش ما يقعدش 4 عباد يستعملوا فيه في سينرجي قاعدين على لافنيو ils refont le monde autrement dit معناتها كيفاش l'application هذيا معناتها فريمون تتعمم والناس تشم ريالمون نجحوها كوا. احنا عملنا تجربه في الانتخابات تحكي الرئاسيه. سي اليوم في الميديا وكل فريمون بتاتر لازم توصل برشا عباد. احنا قلت لك عملنا تجربه خاطر الحاجات هذوما في الانوفاسيون ديما لازمك تستي تو ابرون على الكوميونيتي نتاعك تاخذ فيدباك وكل. عملنا تجربه في الانتخابات الرئاسيه اللي فاتت اي اون ا eu 1,200,000 اوبينيون اكسبريمي في شهر ونص. عملناها احنا جوست وقت الانتخابات شهر ونص اون لونسي اون ابليكاسيون اللي لقات نجاح كبير على عند الشباب. الحاجه يمكن اللي باش تخلي العباد تقعد تستعمل الابليكاسيون هي الريتينغ معناها الريفيو. كل ما تصير حاجه عندك اون بوسيبيليتي باش تمشي تعطي رايك فيه ديبوتي. نجم تعطي مي هذول اللي خارجين ومن بعد الجدد اللي خارجين بيان سور مي جدد بيان سور باش يقعدوا هذوما ولا هذوما بتنحاو ويدخلوا جدد؟ هذوما يتنحاو ويدخلوا جدد ما حشنا خاطر هذايا عملتوا هما خارجين المره الجايه ملي باش يدخلوا باش يبدا سيكسبري عملنا هما خارجين باش نعرفوا لو بيلون سي خاطر فوالا خاطر خلطوا توا دونك لابروش سي هما خارجين مي ابارتير من المجلس الجديد باش تبدا من الاول دونك فوالا هذا اش حبيت. لا هي سايت لانسيت ابليكاسيون لانسيت باش تقعدوا معنا المجلس الجديد باش تكون موجوده معهم من الاول فوالا وديما يصيروا فيه دي ميزاجور والكل. يعطيك الصحه ولي قاسمي دونك حبيت جو شونج دو سوجي نخدموا في دقيقتين اللي قعدوا لنا الا يبوف فوار اون فيديو مستمعينا اللي يتفرجوا فينا في الفيديو لايف باش يتفرجوا ان باراليل على فيديو دونك اللي باش تحكي عليه. حبيت نعمل ان كلان دوي جوجل سبيشال كوليكشن شنو نحكي بالضبط لكن رافريشي سي نو لا ميموار. Google Special Collect. En fait, c'est un projet qu'on a mené il y a 2 ans. La collection, la collecte des images, il y a 2 ans, كانت موجودة في الولايات نتاع تونس الكل. En fait, أغلب الولايات نتاع تونس يظهر فما ولاية كهو ما خلتنيش مشينا لها كان فيها معناها شوية مشاكل. دونك عملنا أكثر من خذينا دي سونتين دو ميليي ديماج. تعرف اللي كان عندنا كورة فيها 15 كاميرا دونك تبدا كل ما تبدا تمشي انت تبدا الكاميرا تاخذ في دي تصاور دون فاسون انستانتاني. بعد صارت البرودكسيون عند جوجل صارت البرودكسيون دي زيماج لي زيماج عطاو اون فيزيت فيرتوال. ما نعرفش الناس قاعده تشوف الفيديو قاعده تشوف في الفيديو نتاعنا. دونك درنا في تونس presque في تونس الكل عندنا 95 سيت entre sites archéologiques naturels et معناها سيت archéologique naturel قد تعرف très bien. donc قلت لك entre sites archéologiques naturels معناها سافا سي تيلمون فاريي. تتعدى من الكاستكات دو نتاع بني متير حتى العنق الجمل حتى السيت نتاع ستار وورز حتى البرشا بلايص ومشينا القفصه القصرين الصفاقس فريمون انا اسيي باش نكونوا معناها باش نوريو للعالم لا ديفيرسيتي هيستوريك كولتوريل جيوغرافيك نتاع تونس الكل. نحيو المستمعين اللي متفاعلين معنا بيان ايفيدامون دونك فما سي محمد واجدي قال لك مع وسيم نوصلوا صوتنا مع اكسبريس اف ام خاطر سي فري نتفاعلوا احنا مع المستمعين مي لا سي نوتر فاسون بوكو بلو حتى قاعده تو ماما ما تنجم تتفاعل مع النواب حاجه اللي قال بينج يعني جوانيابل معناتها بينجي وما بداو ils adoptent ça. Je suis très content عيطي صحه محمود دونك دو فار سيت فيديو اون طون وقت اللي احنا قاعدين نحكيو دونك قاعدين نشوفوا باش العباد تفهم اولا لا بوتي دو سكو vous avez filmé et puis كيفاش surtout en voyant ces jeunes اللي صوروا. تونس موجودة على Google Special Collection. لا كوليكسيون اسمها Rediscover Tunisia. Rediscover Tunisia. donc فما une plateforme فما Google Maps تعرفوا الناس الكل mais فما une application اسمها Google Street View. Google Street View اللي هي بون احنا زاده ما نجموش نوريو مي سي اون ابليكاسيون تخليك تدور كل مره في بلاصه تحط تقول دقه الجم عنق الجمل ستار وورز اي حاجه تحب اي سيت يجي على بالك تلقاه موجود نورمالمون في معناها في الابليكاسيون ستريت فيو. برشا كما قلت مستمعين متفاعلين يسالوا على اللين زاد نتاع الابليكاسيون قبيليك ولا قاسمي دونك نذكروا بالي اي ديسايد اي فصون تلقاو لي ليان دو تيليشارجمون تلقاو لي ليان دو تيليشارجمون في على اي او اس في النطق اي ديسيد .tn اي دي او سي اي دي او معناها اي كيما نستعملوا ديما في ايفون اي ديسايد نقرر. شكرا لك.
دونك سينو ينجموا يتابعونا على الباج اي ديسايد اب اي بروبابلمون ينجموا يشوفوا الكونفرنس دو بريس اللي باش تعديوها لايف زاد من بعد 10 نتاع الصباح في سينرجي دونك الزملاء اللي هم باش نعملوا اكسبليكاسيون للي فونكسيوناليتي شنو هما لي يوزرز اللي نجموا يستعملوا الابليكاسيون تاعنا وشكون كيفاش ينجموا يستعملوا الابليكاسيون تاعنا سورتو كيفاش ينجموا يعطيو رايهم في نحبوا نعرفوا مشاعر التوانسه بارابور اشاك ديبوتي ومشاعر التوانسه بارابور معناها مشاعر الشعب الكل الفيدباك نتاعو بارابور عب جاونا دي ميساج بارابور للبرلمان الكل. كنت تشوفونا كان عندكم كاميرا علي انا ولا تفهموا شنو الجينيراسيون هذيا معناتها تسوس في بورتابلوات او تفاعلوا اون دايريكت مع المستمعين سي سا. دونك جوست باش نرجع للسوجي نتاع ستريت فيو 5 ثواني في 5 ثواني كي تدخل على الابليكاسيون تلقى تحط تلقى بلوزور معني تلقى في كل بلاصه هاو مثلين كاب زبيب تلقى في كل بلاصه دي بوان جوجل سبيشال كوليكشن وتلقى خطوط ازرق هي وين احنا حوسنا وانتم تعديتوا وين حوسنا دونك تنجم تحوسوا كيفنا بالضبط ديك جو تروف ان بو طون باش نمشي نحوس في اللعبه برافو ا تو لي جون دونك جو نمشي نحوس في الابليكاسيون دونك في جوجل ستريت فيو اي سبيسيالمون دونك جو فوار لي بوان هذوما تاع الجوجل سبيشال كوليكشن اللي تونس التحقت بهم انت لي ديبوتي زاد اليوم اي علاش لا افيك بليزير شكرا ليك ولا قاسمي على حضورك يوث ديسايدز كان بيودي الوقت ما كفاناش حبيت كلمه بتاتخ على الانتخابات معناتها والراي الشباب معناتها فيهم بتات سا هاي نوتر اوكازيون مازال كلش كان عندك حاجه في تقولها في الثانيه كان عندك كلمه بابا لسان الانتخابات باش تاع كلمه شكرا لك نقعدوا على مواصلين راجعين بعد شويه في برنامجكم باش نمشيو نحكيو على جابس سمارت سيتي كرياسيون دون انتربريز تفهموا الحكايه بعد شويه مع سي برهان ذوادي. تابعونا على راديو اكسبريس